والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين ورحمة الله للعالمين، نبينا وسيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأحييكم أيها المسلمون بتحية الإسلام الخالدة، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. سلام مثل شهد بالزلال وكالمسك الزكي وكالمآل، لكم مني سلام من فؤادي كماء المزن يسقي كل وادي. سلام لو رآه الناس يزهو لمجدوا نحوه كل الأيادي، ولكني أخص به أناسا هم الأقمار من بين العباد. أيها الإخوة، إنها لفرصة مباركة ومناسبة تاريخية عظيمة يسعدني ويبهجني ويشرفني أن ألتقي بكم في هذا المساء الأغر في هذه البلاد، حيث تزعمون ولله الحمد والمنة بحب الإسلام وحب الحرمين الشريفين. فالشكر لله عز وجل على نعمائه وآلائه، وأشكر بعد ذلك الإخوة القائمين على هذا الحفل التاريخي الكبير، وأخص إخوتي مسلم الهند فردا فردا على هذا التجمع الإسلامي التاريخي الكبير الذي ينم عن محبة للإسلام وأهله وعن شوق إلى بلاد الحرمين الشريفين. أشواقنا نحو الحجاز تحركت كحنين مغترب إلى الأوطان، ولا غرة فهي قبلة المسلمين ومنبع الرسالة من مكة المكرمة ومن جوار الكعبة المشرفة ومن المدينة النبوية المنورة. أهديكم عاطر التحايا وزاكي الشكر والتقدير على هذه الجهود الإسلامية وعلى هذا الاحتفال الرائع والتاريخي الكبير الذي خرجت فيه الهند كلها بأبنائها شبابها فتيانها رجالها ونسائها لحضور هذا الاجتماع المبارك. الله نسأل ألا يحرمهم الأجر والمثوبة وأن يكتب خطواتهم. أيها الأحبة، لكم من خادم الحرمين الشريفين الملك عبد الله بن عبد العزيز ملك المملكة العربية السعودية والنائب الثاني والحكومة الرشيدة وعلماء وأئمة الحرمين الشريفين، لكم عاطرة التحايا ووافر الشكر والتقدير. العلاقات بين المملكة العربية السعودية وبين دولة الهند لا سيما إخوتنا المسلمون في الهند علاقة أزلية قديمة تجمعها العقيدة الإسلامية السمحة، يجمعها هذا الدين الطويل، فالدين واحد والرب واحد والنبي الخاتم صلى الله عليه وسلم واحد والقبلة واحدة. الحمد لله الذي جمعنا في هذه الأماكن التاريخية العظيمة وهذه المساجد الأثرية التي كانت لها رسالتها التاريخية عبر التاريخ، وهي مشعل وضاء بالحضارة الإسلامية، حضارة السماحة واليسر والصلاح لكل زمان
للأمة جميعا والإنسانية الفاضلة في ظل هذه القواسم المشتركة لخير البشرية وسعادة الإنسانية. فالحمد لله وقد عرفت حضارة الهند الإسلام وحضارته منذ أمد بعيد، فتحت بالقلوب وبالسلام وبالصدق وبالأمن والخير والسلام والأمانة والخير للبشرية جميعا. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. نؤكد في هذا المحفل التاريخي الكبير على فهم عقيدة الإسلام وعلى ضرورة أن يلتزم المسلمون إسلامهم الحق، الإسلام البريء من الغلو والإرهاب والحريص على كرامة الإنسان وأداء حقوق الإنسان مهما اختلفت دياناتهم وعقائدهم ومذاهبهم ومجتمعاتهم. فالإسلام دين الرحمة ودين الخير ودين السلام للبشرية جميعا. الله الله في تحقيق العقيدة السمحة وفي توحيد الله رب العالمين وفي إخلاص الدين له وفي عبادته وحده لا شريك له وفي لزوم سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم وفي جمع كلمة المسلمين وفي أداء رسالة الإسلام في الخير والسلام والأمن والمحبة والأمان لجميع البشرية وكافة الإنسانية. لا بد من صياغة جديدة للأخلاق الإسلامية الحقة لتكون نبراسا للمسلمين في تعاملهم مع المسلمين وتعاملهم مع غيرهم، وإنك لعلى خلق عظيم. رسالة الإسلام رسالة العقيدة السمحة، رسالة الأمن والسلام، رسالة الأخلاق الإسلامية الزاكية والشمائل الجليلة التي تحب الخير للناس كل الناس وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقولوا للناس حسنا وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم نحن الذين إذا دعوا لصلاتهم والحرب تسقي الأرض جالا أحمرا تفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. إن هذه الجمعة المباركة وإن هذا التوجه الخير في بلاد الهند لهو مما يعيد البشائر والآمال لنصرة دين الله عز وجل، وأن تحمل هذه الأمة في هذه البلاد راية الإسلام خفاقة لا في شبه القارة الهندية فحسب وإنما في العالم أجمع. بورك